حكم الإعدام في مصر بيتم تنفيذه بعد صلاة الفجر. ابحث بنفسك وهتعرف إن المعلومة دي حقيقية، مش مجرد كلام أنا بقوله. اشمعنى الوقت ده بالتحديد بينفذ فيه حكم الإعدام؟ في كذا سبب، من أهمهم إن المعدوم بيحب يكون آخر عهده بالدنيا بعد ما يكون صلى، خصوصا بقى لو الصلاة دي هي صلاة الفجر. النبي صلى الله عليه وسلم قال: ركعات الفجر خير من الدنيا وما فيها. ركعات الفجر يعني سنة الفجر اللي هي بتسبق صلاة الفجر، فما بالك بقى بأجر وثواب صلاة الفجر نفسها. تخيل ان في ناس كتير نفسهم عمرهم يمتد لثواني او دقايق اطول عشان يطولوا اكتر في صلاة الفجر، مع ان مننا كتير كل يوم بيضيع النعمة دي من ايديه. ان قرآن الفجر كان مشهودا. قرآن الفجر يعني هنا صلاة الفجر تشهدها الملائكة، بتتخلى عن صلاة عظيمة وبتبعد عن صحبة الملائكة وبتفضل عليها النوم. الافظع ان بعض الناس بيكونوا صاحيين او بيلعبوا على القهوة او بيلعبوا لعبة مثلا وهم سامعين الاذان ومش بيصلوا. مش عارف دول لما يقابلوا ربنا ممكن يكون عذرهم ايه. انا متوقع ان اي حد هيوصل له الفيديو ده في الغالب مش هيفرط في صلاة الفجر بعد كده بسهولة. متوقع منك انك تنقل الفيديو ده لغيرك وتشاركنا الاجر. أنا مع التعدد، عادي جدا الرجل يتزوج الثانية والثالثة والرابعة، هذا حقه، المهم ما يكونش زوجي أنا. البنت دي إنسانة محترمة والموقف بتاعها موقف متوازن. هي اعترفت بالتعدد كفكرة موجودة في الإسلام، ما راحتش تجري على القرآن وتفسره برأيها وتشوه آيات القرآن عشان يتماشى مع هواها، عشان فكرة التعدد هي مش قبلها فتبتدي تحرف في القرآن زي ما شفنا عند بعض البنات التانيين. لكن هي ضد التعدد كممارسة هي تعيشها، وده موقف يحترم. محدش يقدر يقول لها اقبلي تبقي زوجة تانية، لا اما انت كده تبقي بتكرهي الاسلام. مفيش حاجة اسمها كده. مفيش حد يقول لواحدة لازم تحبي ان جوزك يتجوز عليك، مفيش حاجة كده. حتى ان بعض الفقهاء وهم فقهاء الحنابلة اباحوا للمرأة ان هي تشترط على زوجها في العقد انه لا يتزوج عليها، ان مرفوض تماما انك تجيب لي زوجة تانية. ده موجود، كل ده موجود في الاسلام. ففكرة انك ترفضي التعدد كممارسة تجرى عليكي، الاسلام يكفل لك ذلك. لكن فكرة انك تبقي ضد التعدد كتعدد وهو موجود في القرآن والنبي عمله والصحابة عملوه وتشوهي كل ده عشان الموضوع انت مش حباه، مش حابة حد يجيب سيرته قصادك، هو ده تشويه القرآن وده الموقف الذي لا يحترم. لكن البنوتة دي موقفها متزن وموقف يحترم. ايه رأيك في جواز رجل الأعمال أحمد هشيمة من بنت زوجته السابقة هيفاء وهبي؟ لا، الراجل طلع وقال ان دي إشاعة، وثانيا ان ده ما ينفعش أصلا في الشرع. ربنا عز وجل قال: وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. يعني واحد اتجوز واحدة عقد عليها، يعني كتبوا الكتاب لكن ما دخلوش، فلو طلقها ينفع يتجوز بنتها. طيب لو عقد عليها ودخل بقى في دخلة، ما ينفعش يتجوز بنتها، خلاص بقت محرمة عليه تحريم أبدي، حتى لو طلق أمها ما ينفعش. فأحمد أبو هشيمة كان متجوز فترة هيفاء وهبي وعاشوا عيشة طبيعية، فما ينفعش يتجوز بنتها، كأنه اتجوز بنته، كأنه اتجوز أخته، فما ينفعش أصلا. وهي دي إشاعة زي ما أنا قلت. أنا كنت قريت له خبر إن هو قال إن دي إشاعة وشرعا ما ينفعش والقانون ما يسمحش أصلا. بس فربنا يكرمنا وإياكم. مع السلامة. صالح جعفراوي استشهد رحمة الله عليه. اوعى تقول انه مات، انما تقول قتل او استشهد، ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون. اوعى تقول الكلمة اللي منتشرة دلوقتي اصله مات قبل ما يفرح. صالح فرح فرحة بشهادته، فرحة يا رب كلنا نفرحها عند ربنا. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما اتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اوعى تقول انا حزين انه قتل على ايد اهل بلده، لان اللي قتل صالح لو قاصد يقتله فهو مش من اهل بلده اصلا، واحد خاين لدينه والبلد ومتعاون مع الظلم. صالح الجعفراوي وان رحل عن دنيانا فهو بطل لن يرحل في يوم عن ذاكرتنا ولا قلوبنا. واني في القطاع نحبكم في الله ونسأل الله عز وجل ان يفك كربكم وينصركم. والله العظيم انا نفسي اعيش في تونس، والله العظيم
ما اقصدش ان انا اتجوز عليكي من تونس. المهم قالت لك لا لا والله ما تفهمنيش غلط، انا عايز اعيش كده يعني، انت تيجي معايا والولاد وكده ونعيش كلنا في تونس، ما اقصدش حاجه تاني. انتوا عارفين ان انا مسافر تونس. بصلي ازاي؟ بصلي جمع وقصر. مفيش ان انت تيجي تقول لي ايه وانت مسافر على جمل. مش لازم اكون مسافر على جمل عشان اخد الرخصة اللي ربنا ادهاني. ان الله يحب ان تؤتى رخصه كما يحب ان تؤتى عزائمه. فانا جاي دلوقتي اعرفك يعني ايه جمع وقصر. هتكلم عن كل الاحكام، هتكلم عن احكام مختصرة وبسيطة عشان الفيديو ما يطولش. الفجر لا يجمع مع غيره ولا يقصر. بنصلي ركعتين في ميعاده عادي جدا. ينفع اصلي وانا هنا في الغرفة وفي الفندق وانا بشوز عادي جدا. النبي كان بيصلي بالنعل احيانا. اللي بيجمع وبيقصر هو الظهر والعصر في وقت احدهما. ينفعش اصلي الظهر مع العصر جمع قبل ما يدخل وقت الظهر. دخل وقت الظهر معايا لحد المغرب. جمع تقديم يعني وقت الظهر اصلي الظهر والعصر. جمع تاخير يعني الوقت بتاع العصر اصلي الظهر والعصر. بصلي ركعتين وركعتين يعني بصلي عادي الظهر وبركع وبرفع من الركوع وبنزل اسجد سجدتين وبعد كده بصلي ركعة تانية وبتشهد وبسلم وبعد كده بقوم اصلي ركعتين العصر. المغرب يجمع مع العشاء لكن المغرب لا يقصر. خلي بالك يعني المغرب بيتصلى 3 ركعات زي ما هو، انما العشاء هو الذي يقصر بنصليه ركعتين من اول ما يدن المغرب لحد اذان الفجر. لما يأذن المغرب بتصليه 3 ركعات عادي جدا وبتسلم وبعد كده بتصلي صلاة العشاء. يبقى ده اسمه جمع تقديم. ممكن بعد العشاء لقبيل الفجر بتصلي المغرب 3 ركعات وبتصلي العشاء ركعتين. ده اسمه جمع تأخير. اعتقد الفيديو ده فيه معلومات مهمة يا ريتك تنقلها لغيرك. اوعى ما تنقلهاش. انا هنا في تونس انا في محطة مترو او محطة قطر سيدي وبورسعيد. ايه الجمال ده يا جماعة؟ والله لا ايه البلد دي؟ انا لا برمت برم كده خفيف. ايه ده؟ ايه السكر ده؟ وايه الشعب الجميل ده؟ والله العظيم شعب جميل قوي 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 قوي. يعني انا قابلت ناس كتير يعني اتكلمت مع ناس كتير منكم. ايه السكر ده؟ والله العظيم وبيحبوا المصريين قوي. ايه السكر اللي انتوا فيه ده؟ الله اكبر عليكم، ربنا يحميكم. بس انا معايا يعني معاكم مشكلة صغيرة. انتوا بتقولوا ايه؟ انا مش فاهم لهجتكم خالص. لا انتوا لا اما احنا نتعلم لهجتكم لا اما انتوا تتكلموا زينا، عشان انا عايز اعرف السكر ده بيقول ايه. شعب جميل ومضياف وربنا يبارك فيكم ويحفظكم ويرفع قدركم ويحفظ بلادنا وبلادكم. حبايبي شايف البحر ده كله؟ لو كانت ذنوبك قد البحر ده واكتر 100 مرة لكن تبت ورجعت لربنا وندمت واخلصت التوبة، ربنا يقبل منك ويتوب عليك. بس انت توب. ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم. بس انت توب. والله العظيم انا نفسي اعيش في تونس، والله العظيم ما اقصدش ان انا اتجوز عليكي من تونس. المهم قالت لك لا لا والله ما تفهمنيش غلط، انا عايز اعيش كده يعني، انت تيجي معايا والولاد وكده ونعيش كلنا في تونس، ما اقصدش حاجه تاني.